ولد أبي القاسم خلف بن عباس الزهراوي في مدينة الزهراء على مقربة من مدينة قرطبة سنة 325 للهجرة الموافق ل 936 للميلاد. عاش فقيرا محبا لطلبة علم الطب وصنعته، واصفا لهم في مقدمة كتابه بأبنائه، باذلا وقته ومجهوده في مساعدة الفقراء والمرضى. كان جراحا بارعا، له كتاب التصريف لمن عجز عن التأليف، مكون من 3 أقسام: قسم طبي وقسم صيدلي وقسم جراحي. وقد أمدنا هذا الكتاب العظيم التصريف لمن عجز عن التأليف ب30 مقالة في العلوم الطبية والتشريح والصيدلة وصناعة الأدوية، وأهمها المقالة 30 في علم الجراحة، والتي تعد قمة في التطور والثورة الطبية التي ولجها الزهراوي في عصره، حيث اشتمل على أكثر من 200 شكل للآلات والأدوات الجراحية التي كان يستعملها في ممارسة أعماله الجراحية. وكانت ترجمة هذا الكتاب مرجعا للأطباء، وهو أحد الكتب ال7 التي قام عليها العلاج والصيدلة في أوروبا. وقد أكسبته العملية الجراحية التي قام بها بنفسه على مدار نصف قرن أو أكثر خبرة كبيرة للغاية، دون كثيرا منها في كتابه التصريف الذي ألفه على مدار نصف قرن أيضا. فكان الزهراوي أول من استحدث رسوم الأعضاء والهيكل العظمي في كتبه، وأول من رسم الآلات وبين طريقة استعمالها. ويقول العالم الفيزيولوجي الشهير هالر: كانت كتب أبي القاسم الزهراوي المصدر العام الذي استقى منه جميع من ظهر من الجراحين بعد القرن ال14، وترانا مدينين لأبي القاسم بكثير من الآلات الجراحية التي تظهر صورها في كتابه. وكان أول من وصف العمليات الجراحية في كتابه وطريقة إجرائها والاحتياطات اللازمة لها، وفي كل فقرة كان يضيف الطرق التي يجري بها عملياته وملاحظاته إلى معلوماته السابقة. استخدم الزهراوي وسائل عالية لتعقيم الجروح بالشراب والزيت أو بالخل والزيت، وكذلك بالكبريت، ودون طريقة تعقيم المريض في فصول وأبواب كثيرة من كتابه، وفي ذلك إرساء لقواعد تعقيم الجروح بالشراب الذي يحتوي على الكحول، وهو الذي يستخدم إلى الآن. بل إن الزهراوي يتكلم عن طب الأسنان وإمكانية صناعة أسنان جديدة من عظام البقر وتركيبها في فم المريض. يقول: وقد ينحت عظم من عظام البقر فيصنع منه كهيئة الضرس، ويجعل في الموضع الذي ذهب من الضرس، ويشد كما قلنا، فيبقى ويستمتع بذلك إن شاء الله. وهو بهذا الوصف يعد أول طبيب مسلم تكلم عن زراعة الأسنان. وكان الزهراوي أول من أدخل خيوط الحرير في ربط الشرايين بعد الجراحة، وهو أول من أدخل فيها أوثار العود التي تصنع من جدار أمعاء الغنم، وهو ما يتخذ منه الخيوط الجراحية في الوقت الحاضر. وقد أجرى الزهراوي عمليات جراحية ناجحة لزوائد لحمية الأنف واللوز وإزالة الأورام المختلفة بالحنجرة وفتحة القصبة الهوائية وعلاج السرطان وعلاج الأطفال الذين ولدوا من دون مجرى بولي وغير ذلك مما دونه بتفاصيله كافة في كتبه. وكتاب أبو القاسم في الجراحة طبع باللاتينية عام 1997 للميلاد. إنما قدمه الزهراوي وما اكتشفه من العلاجات والعمليات الجراحية المعقدة والدقيقة والأدوات الجراحية في مجال الأجهزة الطبية والخبرة الواسعة والاكتشافات المذهلة التي اتخذت المنهج العلمي القائم على الاستقراء والتجربة والملاحظة والجراحة باليد والعمل المضني الذي استمر نصف قرن في مجال الطب
لا يعد أمرا باهرا يستحق أن يوصف فيه الزهراوي بأنه من أعظم أساتذة الجراحة في التاريخ. وبعد هذه المسيرة المليئة بالاجتهاد والعطاء، توفي رحمه الله في قرطبة عام 404 للهجرة، الموافق ل1013 للميلاد.